عليكم، معكم فاتن لوفان. تكونوا على خير وبخير، ونتمنى 2020 تكون دخلت عليكم بالصحه والسلامه وكاع داكشي اللي تمنيتو. كل سيده كتحلم بالبشره ديالها تكون نقيه وصافيه. لهذا الموضوع اللي اختاريت نهضر عليه اليوم هو الموضوع ديال لي تاش بغون او تصبغات الوجه او البقع السوداء. عندها عده اسباب وفيها بزاف ديال الانواع اللي غنهضروا عليها اليوم، وغنعطيكم بعض النصائح اللي تقدر تفيدكم في العلاج. النوع الاول اللي هو الكلف، واللي هو شائع كلنا كنعرفوه، كيجي للسيدات الحوامل في فتره الحمل ديالهم، او بعض السيدات اللي كيستخدموا حبوب منع الحمل وما كتجيش معاهم وكتسبب لهم اثار جانبيه اللي من بينها لي تاش في الوجه. بالنسبه للسيدات الحوامل اللي نقدر نوصيكم دائما تستخدموا ليكرون كتكون مكتوبه فيها اونتي تاش، وترطبي الوجه ديالك مزيان وما تبادريش بالعلاج، لان هذيك الفتره كتكون حساسه. ما نوصيكش بالعلاج حتى تفوتي لفتره الحمل ديالك او حتى تفوتي فتره الرضاعه ديالك. بالنسبه للسيدات اللي كيستخدموا حبوب منع الحمل، دائما استشاره مع الطبيب هو اللي يقدر يعطيك حبوب منع الحمل اللي تجي معاك وما تسببش لك لي تاش في الوجه ديالك، وما تبقاوش تداولوا الاسماء ديال حبوب منع الحمل بطريقه عشوائيه. وتنتي الى لاحظتي البشره ديالك انها معرضه يجيوها لي تاش، دائما استخدم ايكرون اللي كتكون مكتوبه فيها اونتي تاش. جبت لكم معايا واحد المثال اللي هو بحال هذا المثال، ايكرون اونتي تاش كيحميك ما يجيوكش لي تاش، وحتى الا كانوا بداوك ما يتزادوش. النوع الثاني اللي هو تصبغات الوجه، كيجي بسبب احمرار في الوجه. كاين بعض السيدات اللي عندهم لي غوجور في الوجه ديالهم، هذاك الحموريه دائما كترجع بلي تاش، او النشوفيه اللي كتكون حول الفم في الكونتور ديال لابوش. الا خليتي ديك النشوفيه ما عالجتيهاش دائما كتولي حساسيه، سورتو في الوقيته ديال الشتاء كتبداي تحسي بالتيغيالمون في لابو ديالك في هاد البلايص، يعني بحال كتجبد عليك وكتبدا يجيوك لي ديمونجيزيون الحكه. دائما هذيك الحساسيه كترجع بالكحوليه. الترطيب ما نوصيش عليه، ودائما ليكرون، دائما وخا في الشتا تستعملوا ليكرون. يعني التريتمون اللي تقدروا تستعملوا الى لا قدر الله يعني صافي ولات لكم هذيك البلاصه كحله، التريتمون اللي كتكون مكتوبه فيه ايكليرسيسون او اونيفيون باش كيوحد لك اللون ديال البشره ديالك. بالنسبه للسيدات اللي عندهم احمرار في البشره ديالهم، دائما ليكرون اللي يستعملوا تكون مكتوبه فيها اونتي روجور، باش هذيك ليكرون كتهب يعني كتابيزي لك، يعني كتهد لك هذوك الحموريه باش ما ترجعش لك بلي تاش. النوع الثالث اللي هو الناس اللي عندهم النمش، هذه حاله عاديه ما نقدرش نقول لكم عليها شي حاجه من غير انها حاله وراثيه. تستخدموا ليكرون اونتي تاش باش ما يتزادش لكم. او بعض السيدات اللي كيكون عندهم انقطاعات في اليدين ديالهم، كيكون بعامل السن، حتى هما ملي يكونوا كيديروا ليكرون حتى في اليديدات ديالهم، لان هذوك لي بتي تاش اللي كيكونوا صغار مع الشمس كيتوالدوا، يعني معرضين انهم يتزادوا لهم لي تاش. اما النوع الرابع البنات اللي كيكونوا في الفتره ديال حب الشباب، دائما كنوصيكم بادروا بالعلاج، لان هذاك حب الشباب ملي ما كديريش العلاجات ديالك دائما كيرجع لك يعني كيخلي لك يا اما حفيرات في الوجه ولا تاش، بما ان هذا هو الموضوع ديالنا، كيخلي لك لي تاش في الوجه ديالك. او بعض البنات اللي كيبغيو يحيدوا هذوك لي تاش في الوجه ديالهم، في نفس الوقت كيستخدموا يعني لي تريتمون ديال لاكني. كاينين دي زونتي تاش اللي ممكن تستخدميهم اون باراليل، يعني في الوقيته اللي كتكوني كتعالجي حب الشباب. جبت لك معايا واحد المثال اللي هو هذا، كيدير لك بيلينغ دو، يعني كيدير لك تقشير خفيف، وفي نفس الوقت كتكوني كتعالجي الحبوب اللي في الوجه ديالك. اما بالنسبه للسيدات اللي كيبغيو يوحدوا لا كولور ديال البشره ديالهم، اللون ديال البشره ديالهم، كيكون سبب يا اما ما كيكونوش كيستخدموا ليكرون او حمايه الشمس، ومع الوقت كيلاحظوا بلي البشره ديالهم ما بقاش فيها لاكله، او اللون ديال البشره ديالهم غير موحد. لي كريم اللي تقدروا تستعملوا، لي كريم اللي كتكون مكتوبه فيهم ايكليرسيسون او اونيفيون. جبت لكم معايا واحد المثال اللي هو هذا، اونيفيون، كتلقاي مكتوبه فيها كريم اونيفيون او ايكليرسيسون. او ممكن تستخدمي لي كريم كيكونوا كيفتحوا اللون ديال البشره او كيوحدوا لك اللون ديال البشره ديالك، ممكن تستخدميوه في النهار، ولكن بشرط اذا كانت مكتوبه فيها كريم دو جور او سوان دو جور او مكتوبه فيها اس بي اف. جبت لكم معايا واحد المثال اللي هو هذا، بحال دابا هذا سوان دو جور ولكن ايكليرسيسون، كيفتح لك اللون ديال البشره ديالك، ولكن مسموح انك ديريه بالنهار، لان لي زونتي تاش انتردي او ممنوع يديروا بالنهار. او كتكون مكتوبه فيه بحال هكا اس بي اف 20، بحال دابا هذا المثال واخا تكون مكتوبه فيه اس بي اف 20، يعني مسموح انك ديريه بالنهار، ولكن من الاحسن ديريه فوق ليكرون باش كتحمي وجهك مزيان. واخيرا النوع الاخير اللي هما بعض السيدات اللي هما كيديروا لي تاش في الوجه ديالهم. كيفاش؟ كيستخدموا يا اما لي برودوي ما كيكونوش معروفين، او كياخذوا العلاجات بطريقه عشوائيه، او كيمشيو منهم لراسهم كياخذوا علاجات وما كيتبعوش القواعد ديال العلاج، لان قواعد العلاج ضروري واهم من العلاج. الا ما استخدمتيهمش بواحد الطريقه صحيحه كيعطيوك نتيجه عكسيه او ما كتوصليش النتيجه المرضيه. داكشي علاش غنبدا النصائح نعطيها لكم، لان النصائح
في العلاجات اهم من العلاج نفسه. بالنسبه للسيدات اللي كيبداو كيستخدموا علاجات ديال لي زونتيتاش، ما تمشيوش للحمام وتجلسوا في السخون. حنا ما كنوصلوش بالحمام، ولكن اذا اقتضى الحال ومشيتي للحمام ما تجلسيش في السخون وما تحكيش الوجه ديالك بالكيس نهائيا. في فتره العلاج ما نستخدموش لي غوسيت في الدار، دائما نتبعوا العلاج ديالنا حتى نساليو، عاد ديك الساعه نقدروا نشوفوا النتيجه فين وصلت ونقدروا نستشروا مع الطبيب ديالنا. الزيوت ما نديروهمش بالنهار، وحتى الا درناهم نديروهم في الفتره اللي كتكون الشتاء، ما نديروهمش في النهار، ما نديروهمش في النهار ونستخدموهم في الليل. وفي الصباح دائما نديروا ليكرون ديالنا. النصيحه الاخيره اللي نقدر نعطيكم بان العلاجات الفتره ديالهم كتكون ما بين 3 شهور حتى ل 6 شهور، ما خصناش نديباسيو هذه المده او ما خصناش نفوتوا هذه المده، حيت ملي كتفوتي المده كتولي البشره ديالك حساسه بزاف. شكرا، كانت معكم فاتي نوفا، نتلاقاو في فيديو جاي. وما تنساوش دائما ديروا لايك، وما تنساوش واحد الحاجه اخرى، ديما تكونوا توب.